به الله وحيا ففاض نورا وأحيا، أوحى به الله وحيا ففاض نورا وأحيا، به الموات فكانت دنيا المرتل عليا، دنيا المرتل عليا، أوحى به الله وحيا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مستمعينا الكرام، متابعين عبر أثير إذاعة القرآن الكريم التعليمية صوت الجامعة الإسلامية من غزة، حياكم الله وبياكم وطابت أوقاتكم، وأهلا بكم في هذا اللقاء الخاص والذي نخصصه للحديث عن مشروع التفسير الهادي للتحليل والإجمالي، هذه الموسوعة القرآنية التفسيرية. نتحدث عن فكرة هذا المشروع ومنهجية هذا المشروع ومثال تطبيقي موجز والعديد من الجوانب والملاحظات حول هذا الموضوع. لكن قبل ذلك اسمحوا لي أن أرحب بضيفي في الاستوديو الأستاذ الدكتور عبد السلام اللوح، أستاذ التفسير وعلوم القرآن بالجامعة الإسلامية ومفسر القرآن وخادم القرآن وصاحب هذه الموسوعة القرآنية التفسيرية. دكتور عبد السلام، بداية يعني نبارك لكم إنجاز هذا العمل القرآني الضخم، ونتمنى من الله سبحانه وتعالى أن يكون في ميزان حسناتكم وأن يكون خدمة للأمة وخدمة لطلبة العلم في فلسطين وفي العالم بشكل عام. اللهم آمين. بارك الله فيكم. يعني بداية نشكر الصحيح لإذاعة القرآن الكريم بالجامعة الإسلامية كلية أصول الدين أن نتبنت مثل هذا اللقاء والتعريف بهذا التفسير الموسوعي. لكم جزيل الشكر والاحترام والتقدير على هذا الجهد الطيب المبارك بإذن الله تعالى. كلنا في خدمة القرآن. الله يحفظنا. يعني بداية حبذا لو حدثتنا كيف جاءت فكرة هذا التفسير ومن أين نبعت؟ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. لا شك أن فكرة هذا التفسير قد نبعت من خبرتي التدريسية على مدار 4 عقود، ما شاء الله، قرابة 40 سنة من 1980 ما شاء الله إلى يومنا هذا، ونحن ما بين التدريس في البكالوريوس والماجستير والدكتوراه، وبالذات التفسير التحليلي في مرحلتي الماجستير والدكتوراه. أدركت من خلال تدريسي أن هناك ضعف كبير واسع لدى شريحة كبيرة من طلاب العلم في تحليل النص القرآني في ضوء قواعد اللغة العربية. يعني ما فيش تأسيس منذ البداية في المراحل الأولى، مراحل ما قبل الثانوية والجامعية. يعني كانوا بيأخذوا معلومات غير قابلة للتطبيق فتنسى بعد الامتحان وكأن شيئا لم يكن، فتبقى خبرته في تركيب الجملة وصياغتها وإعطائها الحركات اللازمة، يعني خبرة ضعيفة. يتكلم وهو خائف إنه كلامه فيه خلل وفيه لحن. فحاولت أن يعني أعالج هذا الضعف العام من خلال تدريسي. من فضل الله يعني ما بيمر الفصل الدراسي إلا وطلابي يرتقون مرحلة ويمتلكون ملكة ويقولون الحمد لله أين كنا وأين سرنا. أصبحنا يعني نتعامل مع القرآن ونعرف كيف نحلل النص القرآني في ضوء قواعد اللغة. هذا جانب خبرة تدريسية طويلة. أضف إلى ذلك أنه يعني طبقت هذه الخبرة في الإشراف على عدة موسوعات بحثية في كلية أصول الدين قسم التفسير، فأشرفت على 3 موسوعات والآن في الرابعة. ما شاء الله. الموسوعة الأولى طبعا أثر اختلاف الإعراب في تفسير القرآن، ونالت 9 رسائل ماجستير. ما شاء الله. والموسوعة الثانية تحليل جملة الشرط وبيان أثرها على المعنى التفسيري، وقد استوعبت 12 رسالة. والموسوعة الثالثة تحليل جملة القسم في القرآن الكريم وبيان أثرها على المعنى التفسيري، وقد استوعبت 5 رسائل كلها بإشرافي الوحيد. ثم بدأت الآن في موسوعة خاصة بطلبة الدكتوراه، تحليل جملة صلة الموصول الاسمي والحرفي وبيان أثرهما على المعنى التفسيري.
وبنبدأ دراسة على القرآن كله من بدايته حتى نهايته. قد تستوعب هذه الموسوعة الأخيرة يعني ما يزيد على 20 رسالة دكتوراه. ما شاء الله. طبعا كل ذلك يمثل جزئية من تفسير الذي أعددته، ولذلك خشية أن يضيع العلم، خاصة أن طلابه قلة والمتميزون فيه ندرة، فخشيت أنه بموتي، وطبعا كلنا ميتون، ينتهي هذا العلم أو يموت. فقلت لابد إذا أقمت فإن شخصي بينكم، وإذا رحلت فكتابي يقوم مقامي. ما شاء الله. مرجعا لطلاب العلم ولأهل التخصص يعودون، ولذلك مارسته عمليا، درسته في مرحلة الماجستير والدكتوراه في السنوات الأخيرة بعد إعداده والانتهاء منه، فوجد الطلاب متعة عظيمة وامتلكوا ملكة يعني لم يملكوها من قبل قط. فلله الحمد والفضل والمنة. لله الحمد والفضل والمنة. ما شاء الله دكتور، يعني 4 عقود في الجامعة الإسلامية تدرس ما بين مرحلة البكالوريوس والماجستير والدكتوراه، أيضا الإشراف على عدة موسوعات تفسيرية تحليلية، قد كتب فيها عشرات رسائل الماجستير والدكتوراه، هذا وكلها تمثل جزئية من هذا التفسير. ما شاء الله. في البداية يعني طلاب الماجستير والدكتوراه لما يسمعوا انه والله تحليل ولغة وبيان في الامر الامر بيكون في ارتباك، لكن بعد ذلك يفتح الله عليهم. أقول لك وين الحمد لله اللي احنا اخذناها المادة والمساق واستفدنا كثيرا، وبعد مرور سنوات بيجون بيقول والله لك الفضل علينا بعد الله. ما شاء الله. احنا في مدارسنا ندرس طلابنا في الثانوية والإعدادية متميزون، وأهل التخصص اللغة بيرجعوا لنا نحل مشكلاتهم. كل ذلك بفضل أننا درسنا مادة التفسير التحليلي على يديك. فأشعر بسعادة وارتياح، وبقول الحمد لله الجهد ما ضاع سدى. طبعا دكتور، اللغة أمر مهم في التفسير، لأن القرآن يعني هو بلسان عربي أكيد مبين. فالدارس التفسير والذي يريد أن يفسر القرآن لا بد أن يعرف اللغة، صحيح. هذه اللغة التي وسعت كتاب الله. فجهله اللغة يعني بمثلها أحيانا تحليلي هذا بالذات، معرفة علاقة كل كلمة بما قبلها وبما بعدها، وعلاقة الجمل وما الذي جلب لها هذه الحركات الظاهرة والمقدرة. هذا بالنسبة لمتخصص التفسير يمثل العمود الفقري. جميل. كأنه عمود فقري. جميل. فإذا فقد العمود الفقري أو أصيب يعني قد يصاب بشلل لا يسمح له بالقيام والحركة. جميل. فأنا بقول دائما نحافظ على العمود الفقري وهي اللغة حتى نستطيع فهم كلام الله سبحانه وتعالى بالمعنى المراد والمعنى المقصود. دكتور، الموسوعة القرآنية التفسيرية هذه وهذا الجهد الكبير يعني إنجازه تم في مدة 4 سنوات. صحيح. أعتقد. صحيح. طب هل هذه المدة كانت يعني كافية؟ هل أنت الوحيد التي يعني كنت في إنجاز هذا المشروع الضخم، أم أن هناك مثلا من طلبة العلم؟ هذا سؤال مهم وضروري أن يعرفه السامع والسائل كذلك. 4 سنوات الأصل أنها ليست كافية. أصل تحتاج إلى 20 إلى 30 سنة. جهد كبير. لكن بفضل الله من طلاب الذين درستهم في مرحلة الماجستير والدكتوراه، أيضا دخلوا على مرحلة الدكتوراه وأشرفت على رسائلهم في الماجستير، وكانت رسائلهم تفسير تحليلي، يعني زي ما قلت تحليل جملة صلة الموصول الاسمي والحرفي، تحليل يعني تحليل جملة الشرط، تحليل جملة القسم، تحليل أثر اختلاف. كل هؤلاء وضعت جماعة المتميزين منهم ووضعت لهم المنهجية وخط السير الذي سنسير عليه والطريقة التي سنعتمدها. واكتبوا قدموا مادة أولية مطبوعة، لأننا ما لا خبرة لي في الطباعة والإلكترونيات، فهم شباب يعني نشأوا على خبرة، فوفروا علي وقت وجهد في الطباعة وفي تقديم مادة أولية حسب المواصفات التي وضعتها والأسس التي وضعتها لهم أن يسيروا عليها. ثم أتابع ما يكتبون كلمة كلمة، حرفا حرفا، حركة حركة. ما شاء الله. ثم أنتقل معهم لبيان الملاحظات هذه وتصويبها، فيصوبونها، ثم أراجعها بعد التصويب فأجد يعني خللا ما فيقوم مرة ثانية وثالثة، وهكذا أراجعه مرة تلو مرة حتى تستقيم الأمور، ثم أعطيه لمدقق لغوي خشية أن يكون فلت مني شيء هنا أو هناك. طبعا كل هؤلاء الطلاب يعملون بأجر عاجل، بأجرة عاجلة في الدنيا وبأجر آجل إن شاء الله يوم القيامة. طبعا كذلك كتبت لهم جواب شكر في هذا التفسير، جواب شكر لكل من ساهم معي من طلابي وسهلوا علي واختصروا المدة الزمنية،
ولكل من دعم بماله وفكره ونصحه. ففي إخوة يعني طبعا كلف هذا المشروع مبلغ ليس سهلا، فكنت بجهدي وبجهد إخواني الذين كانوا يعني يتعاونون معي في دعم هذا التفسير ماديا ومعنويا، والطلاب الذين كتبوا وكانوا معي وساعد اليمين، وأنا كنت معهم من أمامهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم، أتابعهم الليل مع النهار، الليل مع النهار، زي خلية النحل التي لا تهدأ. وهذا بتوفيق الله. كنت أنا أسابق الزمن، قلت خشية أن ينتهي الأجل قبل أن أنتهي منه، وأسابق الزمن حتى الله كتب لنا ما شاء الله إتمامه في هذه المدة اللي هي خيالية بمعنى الكلمة. نعم صحيح. ولو بقيت وحدي بطريقتي التقليدية لاحتجت إلى 20 إلى 30 سنة. ما شاء الله. يعني الحمد لله. هذا يعني من باب رد الجميل يعني. نعم الحمد لله. أصحاب الحمد لله رب العالمين. المجال. وكلنا يعني بإذن الله سبحانه وتعالى يكون لنا الأجر يا رب والأجرة. نسأل الله اللهم آمين يا رب. دكتور، يعني واضح من عنوان التفسير أنه بيعتمد على منهجين. نعم. منهج تحليلي ومنهج صحيح. إجمالي. صحيح. احنا طبعا المستمع هو طبعا تعريف التفسير الهادي للتحليل والإجمالي. يعني هناك تحليل، منهج تحليلي ومنهج إجمالي. صحيح. نريد أن نعطي للمستمع الكريم يعني لو نبذة قصيرة عن هذين المجالين وهذين الجانبين في التحليل. التحليلي أقصد به تحليل النظم القرآني. النص القرآني أبدأ به كلمة كلمة، حرفا حرفا، حركة حركة. ما الذي جلب هذه الحركات الظاهرة والمقدرة، وما علاقة هذه الكلمة بما قبلها وبما بعدها، وهل هذه الحركات الظاهرة هي حركات إعراب أم بناء، وإن كانت حركات بناء فما هي حركة الإعراب المقدرة، وأم هي حركات مناسبة أم هي حركات طارئة. كل ذلك. ما هي المضمرات والمقدرات والمتعلقات، لأنه النص القرآني نص موجز، إيجازه نوع من إعجازه، يعني إعجازه يكمن في إيجاز النظم القرآني. ولذلك عرفته يعني بما يلي. التحليلي قلت هو علم يبحث في نظم حروف القرآن وكلماته وجمله وآياته، ومعرفة الجوالب، يعني الأسباب التي جلبت الجوالب لحركات البناء والإعراب وغيرها الظاهرة منها والمقدرة، مع كشف المضمرات، شغلات مضمرة، والمقدرات والمتعلقات. متعلقات يعني للجار والمجرور والظرف والمضاف إلى متعلقات ما ينبغي أن تبقى فالتة هكذا، وين متعلق الجار والمجرور وين متعلق الظرف والمضاف، للوقوف على عظمة التركيب القرآني المعجز، لنقف من ذلك. هذا هو الجانب التحليلي. لعل وضحت الصورة. جميل. يعني يتعلق باللغة. وعلاقة الكلمات ببعضها، نظم القرآن. ولما نقول تحليلي يعني بدنا نيجي للنص القرآني نحلله، كيف ركب هذا التركيب، وما علاقة الكلمات ببعضها، وما الذي جلب هذه الحركات الظاهرة والمقدرة، وما نوعها. جميل. وفي أشياء مضمرة ومقدرة لابد أن تظهر. فعلى سبيل المثال لما نقول الحمد لله، الحمد مبتدأ، أين خبره؟ محذوف مقدر. ما الذي دل عليه؟ الجار والمجرور بعده، لله. الجار والمجرور متعلق بالخبر المحذوف المقدر، تقديره الحمد ثابت ومستحق لله تعالى. كثير من الناس من يقول الجار والمجرور خبر في محل رفع، هذا خطأ، لا يجوز. شبه الجملة أو الظرف شبه الجملة أو الظرف المضاف خبر، لا. العصفور فوق الشجرة، قال فوق الشجرة هي الخبر، يقول لا، موجود فوق الشجرة، موجود. أيوة، العصفور موجود، الرجل موجود في البيت. لما الرجل في البيت، يقول لك في البيت خبر، شبه الجملة هي الخبر. هذا خطأ. يعني تعلمنا منذ الصغر لأنه ما كناش نعرف نقدر، لكن إذا كبرنا يجب أن نعرف أنه الجار والمجرور والظرف والمضاف متعلقات، إلى متعلقات قد تكون ظاهرة أو محذوفة مقدرة. فهنا نقول الرجل موجود في البيت، العصفور موجود فوق الشجرة، وهكذا. الحمد لله، الحمد ثابت لله ومستحق لله. مستحق لله، هنا مستحق وثابت هي الخبر، وهكذا. إذن كل هذه الكلام يظهره الجانب التحليلي. أما الجانب الإجمالي فهو مترتب على التحليل، بنصيغ المعنى الإجمالي صياغة موجزة، نظهر ما كان محذوفا مقدرا، نبرزه، ويعني إذن هو مرتبط ارتباط وثيق
الجانب التحليلي. التحليلي يخدم الإجمالي مترتب على التحليلي أعلى. وإذا في سبب نزول طبعا يساعد في المعنى الإجمالي مع يعني إظهار للمعاني الموجودة سواء كانت عقدية، تربوية، أخلاقية، إيمانية. كل هذا يبرز بإيجاز يعني ودون استطراد أو إطالة. هذا الجانب الإجمالي. جميل جدا. هكذا يجمع التفسير ما بين الأمرين، التفسير الهادي للتحليلي والإجمالي. جميل جدا. الله يكرم. دكتور، يعني وجب أن ننوه أنه الكتاب يتكون من 30 مجلد. صحيح. يعني كل جزء من القرآن الكريم مجلد خاص به. صحيح. تجاوزت صفحات التفسير ما يقارب 10,000 صفحة. يعني جهد 13,000. جهد كبير جدا. لا شك. جهد كبير جدا. نجعله يعني نسأل الله سبحانه وتعالى أن يكون في ميزان حسناتك يا دكتور. طب الآن تحدثنا عن التحليلي والإجمالي، هل تضمن التفسير شيء آخر غير التحليلي والإجمالي، مثلا أسباب النزول، صحيح. بعض الصور إلى كل صورة بنعمل لها تعريف. تعريف بالصورة قبل البدء في تحليلها. جميل. أو تفسيرها تحليليا وإجماليا. نتعرف على اسمها أو أسمائها، إيش منه الموقوف والاجتهادي، توقيفي أو يعني توفيقي، أسماء توفيقية أو توقيفية عن النبي صلى الله عليه وسلم، عدد آياتها، أسباب يعني إذا في لها زمن نزولها، أهم موضوعاتها، محورها الأساس والرئيس، يعني بإيجاز. يعني كل صورة تحتاج إلى صفحتين أو يزيد قليلا حول يعني بطاقة تعريفية للصورة. هذا جانب آخر، إذا في تفسير أسباب نزول لبعض الآيات أو للصورة ككل نبرزه بين التحليل والإجمالي. بنقول سبب نزول الآيات أعلى، وطبعا معروف تقسيمته، كل جزء له مجلد خاص. كل جزء في يعني 8 أرباع. 8 أرباع. كل ربع بنحددهم، الربع الأول، الثاني، الثالث إلى الآخر. كل ربع بنقسمه إلى مقاطع. الربع الواحد قد يتضمن 8 مقاطع، 10 أكثر أقل حسب القضايا المطروحة في الربع الواحد. جميل. بنأخذ لها عنوان مستنبط ومستقى من الآية نفسها، ونكتب الآيات مع عنوانها، وبنبدأ في التحليلي. إذا في سبب نزول بنحطه، إذا في معنى، طبعا المعنى الإجمالي نتبعه لسبب النزول. إذا بهذا تستطيع أن تصل إلى أي آية تريدها من خلال معرفة الجزء تبعها، الربع تبعها، والمقطع. تجد رقم الآية تجده في المقطع الثاني أو الثالث أو الرابع وهكذا. فهو سهل الوصول إلى المعلومة بيسر إن شاء الله جميل. تعالى. هذا فيما يتعلق بالترتيب والتبويب. نعم صحيح. يعني بوابتها 30 جزء، كل جزء مقسم إلى 8 أرباع، وكل ربع يحتاج عدة مقاطع حسب فهرس لكل جزء في نهاية وكل مقطع نتحدث عن التحليلي بالأول. ثم أسباب النزول لو في مثل أسباب والمعنى، وبعد ذلك وتعريف بكل صورة في بداية جميل. الأمر. بعد ذلك التحليل الإجمالي. نعم صحيح. جميل جدا. يعني هذا التقسيم وهذه المنهجية على كل القرآن الكريم من أوله إلى آخره. سبحان الله. جميل. تحدثت دكتور في خلال حديثك أنه أنت درست 40 عام في صحيح. الجامعة الإسلامية. هل هذا الجهد الكبير هذه الموسوعة هل قمت بتدريسها لطلاب الماجستير والدكتوراه؟ لا شك إن يعني كنت يعني اكتسبت الخبرة بداية من خلال تدريسي، وهذا الفضل لله أولا، ثم يرجع للجامعة الإسلامية ولكلية أصول الدين وقسم التفسير. كان يوكل إلي تدريس هذا المساق الصعب الذي يعني يحتاج إلى جهد وليس قليل، لكن كنت زي ما بقول على قدر الثقة، كنت لها بإذن الله، وكنت أتعب وأحضر رغم أني بدرس المساق على مدار سنوات، لكن كل مرة يجب أن أعيد الذاكرة وأحضر وأجمع جميل. كل قواي وأتعامل بحيوية ونشاط مع الطلاب بحيث أنه أنقل لهم هذه التجربة. فإذا للجامعة الإسلامية وكلية أصول الدين وقسم التفسير الفضل لله أولا وقبل كل شيء، ثم للجامعة والكلية والقسم، ثم لخبرتي التدريسية الطويلة. وفعلا بعد ما انتهيت من التفسير قلت بدنا نجربه على أرض الواقع، ونفس المنهج اللي كنت أدرسه من قبل هو نفسه المنهج اللي اعتمدته في الكتاب. فبديت أقرر لهم من نفس التفسير، فوجد الطالب مادة علمية بين يديه
تتعلق بجميع ما يتعلق بالمحاضرة. فهو بروح بيحضرها وبيجي بيتفاعل مع أستاذه، صارت عنده خلفية مسبقة من خلال التحضير. إن الأول قد لا يجد مرجعا يوفر له هذه المعلومة بهذا الكيف بهذا الكم، يظهر له كل المضمرات والمقدرات والمتعلقات وما الذي جلب هذه الحركات الظاهرة والمقدرة ما يجد بهذه الطريقة. حتى في كتب التفسير التحليلي ما أدري كأنهم كانوا باعتبارها معروفة عندهم في الأزمان الأولى ما كانوا يعني يذكرونها بكثرة إلا يعني الأمر الصعب. لكن اليوم صعب علينا القليل والكثير، كل الأمور أصبحت صعبة. فقلت لابد أن أتناول القرآن كله ما شاء الله بكل كلماته وحروفه وجمله وآياته. فلذلك يجد الطالب حاجته مغطاة كاملة مستكملة، ما عليه إلا أن يبذل جهدا لفهم الموجود ويجي يتفاعل مع أستاذه. فوجدوا متعة طيبة وجدوا متعة طيبة وانتقلوا نقلة سريعة أكثر من ذي قبل. ذي قبل بظل أنا اللي بدي أصنع الملكة. اليوم الطالب يساعدني في صنع الملكة عنده من خلال التحضير، ويجد المحاضرة منسجمة مع المرجع متلائمة معه. فهذا كله يساعد في سرعة امتلاك الطالب لملكة التفسير التحليلي بهذا الكيف وبهذا الكم. والأمر يحتاج إلى ممارسة أكيد. بالممارسة. كل ما الطالب درس، كل ما الطالب تعب على نفسه، كل ما الطالب قرأ يكون قريب من هذا التفسير. في قواعد عامة ثابتة يعني ولا تشبيه زي جدول الضرب 2 في 2 ب4 ما تختلف. وهذا كذا بقول لهم قاعدة هذه ثابتة لا تختلف إلى قيام الساعة وإلى ما بعد قيام الساعة. وعندما يدخل أهل الجنة الجنة ستبقى هذه القاعدة قائمة. سيتكلم أهل الجنة باللغة العربية بدون لحن بهذه الطريقة بهذا الكيف. سبحان الله. دكتور، للجامعة الإسلامية ذكرت فضل عظيم صحيح. ولكلية أصول الدين ولقسم التفسير أيضا. يعني في إنجاز هذا المشروع الضخم كما ذكرنا يعني 30 مجلدا. صحيح. طب لبيان مدى أهمية التفسير التحليلي دكتور، يعني حابين نأخذ مثال أو مثالين هيك حتى يرسخ العلم ويبقى ثابتا في أذهان المستمعين. نعم. بسم الله. لو تلونا قول الله تعالى وإذ ابتلى بدون حركات وإذ ابتلى إبراهيم، مضطرين أن نظهر مش فايدة لازم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات. أين الفاعل وأين المفعول؟ لو واحد بيعرف أنه دائما الفاعل هو المتقدم وما بيعرفش الحركات. وإذ ابتلى إبراهيم إبراهيم فاعل يبتلي هو يبتلي ربه. سيقع في خلل عقائدي. إنه على فهمنا أنه دائما الفاعل يتقدم على المفعول به. كيف يبتلي إبراهيم ربه؟ بنقول لا، انظر إلى الحركة. إبراهيم موجود عليها فتحة مفعول به وربه موجود عليها ضمة وهو مضاف لها مضاف إليه. إذن المرفوع هو الفاعل وإن تأخر، والمفتوح المنصوب هو المفعول وإن تقدم. سبحان الله. إذن بهذا نعرف أنه لا، مش إبراهيم اللي ابتلى ربه ابتلاه. وقدم المفعول به للاختصاص. إن الله اختص إبراهيم بهذا الابتلاء دون غيره في زمانه فأتمهن ونجح في الامتلاء والاختبار. فإذا إذا عرفنا أن الفاعل هو المرفوع وإن تأخر وأن المفعول به هو المنصوب وإن تقدم بيزيل الإشكال. مثال آخر، إنما يخشى الله من عباده العلماء. لو عرفنا إنه الفاعل برضه هو المتقدم، الله كيف بده يخشى العلماء؟ يا الله، بصير إشكالية عقائدية، بصير مشكلة عقائدية إنه الله بيخشى من العلماء. معاذ الله. طيب إذن العلماء الفاعل تأخر ذكره وقدم المفعول للاختصاص، أن العلماء يخشون الله ولا يخشون أحدا سواه. إذا عرفنا أن الفاعل هو المرفوع، إذن العلماء هي الفاعل، هم الذين يخشون. والله لفظ الجلالة منصوب مع التعظيم، وكويس نقول مع التعظيم يعني احتراما للذات الإلهية، ومجرور مع التعظيم. كثير من الناس قد يغفل عن هذه القضية، فحنا نقول مع التعظيم حتى يعني نعظمه حالة كونه منصوبا أو مجرورا مع التعظيم، فهو المفعول. عندها ندرك قطعا أن العلماء هم الذين يخشون الله ولا يخشون أحدا سواه. مثلا هذه أمثلة سريعة تبين مدى أهمية التحليل
الفهم التحليلي للنص القرآني بحركاته، وبالتالي يتضح المعنى الإجمالي بشكل واضح لا لبس فيه. جميل جدا دكتور. العزيمة لهذا الجهد الجبار صراحة والكبير، هل كانت العزيمة قوية ومتواصلة منذ البداية حتى النهاية، ولا كان في فتور كان مثلا في بعض الصعوبات في الطريق، بعض مثلا ونحن نعايش مثلا مثل هذه الأجواء والظروف الصعبة، هل كانت يعني من عوامل التأثير مثلا سلبا على إنجاز هذا المشروع؟ هذه لها قصة وحكاية جميلة. صحيح، يعني وإن كان هذه يعني قضايا يعني لا أتحدث فيها كثيرا، لكن للضرورة أذكرها لبيان فضل الله علي فيها. ما شاء الله. لما مريت يعني تقريبا أنجزت ثلث التفسير زي 10 الأولى، شعرت بالتعب والملل، ويعني إنه جهد مش بسيط، يعني تنوء به العصبة وللقوة من الرجال. ما شاء الله. فيعني بدأت يعني أتراجع، كيف بدي أنجز 20 الباقية؟ والله قد أموت قبل أن أنجزها. طيب ما الفائدة أن يبقى التفسير مجزوءا؟ بديت يعني لعلها وساوس نفسية شيطانية والعياذ بالله. قال وإذا بي أحد الإخوة معنا يعني ممن يساعدون في دعم التفسير ماليا، له أخو اسمه عمر، ما شاء الله. وعمر هذا يحب عمر بن الخطاب حبا يعني عجيبا، ويتعلق بسيرته بحياته بشكل عجيب. قال وإذا به يرى رؤيا، يرى عمر بن الخطاب في المنام، أخونا اللي بيدعم بيساعد، فبيقول له عمر بلغ أخوك، بلغ رسالة يعني، بلغ أخاك إنه العمل اللي هم جايمين عليه مقبول عندنا. يا الله. فأصبح الرجل اتصل بأخوه، يا أخويا في لك بشارة. قال خير. قال رأيت عمر بن الخطاب وبقول العمل الذي أنتم قائمون عليه مقبول عندنا. شو يا أخوي العمل؟ قال له خليه بيني وبين الله. فعرف أنه فعلا هو يدعم ويساعد ماليا في هذا الجانب. فأخبرنا، فانتعشت العزيمة والإرادة مرة أخرى وقويت، وصلنا ل20 الآن. مع بدأ الفتور مرة أخرى. بدأ الفتور وبدأت الدعم المادي يعني مع الحصار والظروف الاقتصادية يجف، وصرت أعاني من أن أغطي يعني العاملين معي طلابي. كل جزء كان يكلفني يعني مبلغ قد يبلغ $1000 زائد $100 كل جزء. ما شاء الله. طبعا أبقى موظف ونص راتب وكذا، واللي معي يعني فترة عزيمتهم وبدوا يتعللوا بالظروف. قلت يعني نمت مهموما قيلولة، وإذا بي هاتف يهاتفني كأنه رجل يقف أمامي ما أرى معالمه، بيقول لي جئت أبلغك. بماذا؟ قال بأن المشروع الذي أنت قائم عليه لك عليه 1,000,000. قلت إيش 1,000,000؟ 1,000,000 درجة، 1,000,000 حسنة؟ قال ما أدري، قال هكذا أخبروني. طيب استنى، 1,000,000 إلي لحالي ولا إلي ولا طلابي معي؟ قال له والله ما أدري، هكذا بلغوني. لا إله إلا الله. طيب على كل سورة ولا على القرآن كله ولا على كل جزء؟ قال برضو هكذا بلغوني. قلت طيب يا ريت تسأل لي وتخبرني عشان استوضح الأمر كويس. قال لي ماشي، بسأله وبرد عليه. قلت طيب بدل ما تروح وتيجي وتتغلب في هي جوال التلفون بتبلغني على التلفون. قال لي لك ذلك، سأتصل عليك وأبلغك إنه إيش قصة 1,000,000 هاي. قالوا أنا نايم، سمعت الجرس التلفون برن، فأردت القيام لي. قالوا لي أكيد هذا اتصل عليك عشان يجاوبك على الأسئلة بتاعتك. فهممت لأرد على التلفون، وإذا بزوجتي تقول يا أبو بلال أذن العصر، اصحى صلي العصر. الله يسامحك، يصبر شوية حتى نشوف الرد. قالت رد إيش؟ مالك؟ قلت لها خلاص انتهت يعني أراد الله أن تبقى مبهمة يعني توقع ما شئت. على كل صورة، على كل جزء، على القرآن كله إلى مع أصحابك. إن شاء الله يكون أجر وأجر يا رب، نسأل الله. فهذه أعطتني دفعة قوية جعلتني أواصل. الزوجة قالت اسمع، خذ هاي ذهب من ذهباتي، بيعها وواصل. بيعها
وانفق علي جزء كامل، $1000 زائد 100 دينار، بارك الله فيك، بسم الله، توكلنا على الله. وبدت الإخوة هذا يساهم بتكلفة جزء وذاك يساهم بتكلفة جزء حتى انتهينا منه جميعا. فالحمد لله بتوفيق الله وبفضله تتم الصالحات، فلله الحمد والفضل والمنة. يا الله يا الله. الحمد لله رب العالمين. يعني هذه العزيمة وهذه الروح المعنوية يا دكتور. الحمد لله. ليتنا كلنا نمتلك مثل هذه الحمد الروح. لله، ربنا هو اللي فعلا ساعد وأعان. طيب دكتور، يعني الآن يعني قبل أن نختم بدنا لو ضربت لنا مثلا بالحروف المقطعة كيف تم تناولها تحليلا؟ نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. لو قلنا مثلا ألف لام ميم مثلا أو أي حرف من الحروف المقطعة في بداية الصور، ننظر إليه بداية، نقول إن كانت الحروف مقصودة لذاتها، حروف مقطعة لا معنى لها، نقول هي مبنية على السكون، ألف لام ميم لا محل لها من الإعراب. لكن إن كانت يعني لها معنى، واجتهد العلماء في إيجاد معاني لها، من ضمنها صورة ألف لام ميم، صورة الصاد، صورة ياسين، إن كان حملناها معنى فبتكون مبنية على السكون في محل إيش؟ بنقول إما في محل رفع خبر لمبتدأ محذوف، نقول هذه صاد، هذه ياسين، يعني سورة ياسين، سورة صاد، هذه ألف لام ميم، وهكذا. في محل إذن إيش؟ رفع خبر لمبتدأ محذوف، أو في محل نصب مفعول به لفعل محذوف، فعل فاعل. اقرأ ألف لام ميم، اقرأ صاد. طيب في التقدير الأول لما قلنا في محل رفع بصير الجملة اسمية، جملة ابتدائية لا محل لها من الإعراب بناء على أنها مبتدأ وخبر. الجملة كلها هذه ألف لام. نعم، بصير جملة ابتدائية لا محل لها من الإعراب. وطبعا الجملة الابتدائية تفيد إيه؟ الثبات والدوام. في التقدير الثاني على أنها مفعول به بصير الجملة استئنافية، يعني ابتدت بفعل لا محل لها من الإعراب، والجملة الفعلية تفيد التجدد والحدوث. سبحان، اقرأ كلما انتهيت اقرأ، كلما انتهيت اقرأ، هذيك اقرأ قراءة ثابتة دائمة مستمرة. سبحان الله. وهكذا يعني نعرب ذاتها، محلها الإعرابي، إيش نوع الجملة إذا ما قدرنا لها يعني مبتدأ أو إذا ما قدرنا لها فعلا. وأيضا نحن تحدثنا عن قول الله سبحانه وتعالى في بداية سورة الفاتحة الحمد لله رب العالمين، والفاعل كان الحمد، المبتدأ الحمد والخبر ليس لله. يعني لو قلنا مثلا الألف واللام تفيد التعريف واستغراق جميع أنواع المحامد. هذه قليل من الناس من يعرفها. إنه الألف واللام بيقول لك للتعريف وخلاص، احنا بنقول للتعريف واستغراق جميع أنواع المحامد، يعني المحامد كلها، المحامد كلها وليس نوعا دون نوع، المحامد كلها جنس المحامد. والحمد مبتدأ، هتقول لي وأين خبره؟ محذوف مقدر. ما بنقول لله الجار والمجرور، محذوف مقدر. ما الذي دلنا عليه؟ الجار والمجرور. فالجار والمجرور قال أنا بدي متعلق، وين المتعلق بتاعي؟ طبعا جار والمجرور لا ينزل هكذا وحده مستقلا، لابد له من متعلق. فبنقول له متعلقك هو الخبر المحذوف المقدر. ايش تقديره؟ الحمد ثابت أو مستقر أو مستحق لله تعالى، لله. واللام لفظ الجلالة، شوف اللام حرف جر مبني على الكسر لا محل له من الإعراب. ولفظة الله لفظ الجلالة مجرورة مع التعظيم وعلامة جره الكسرة الظاهرة. طبعا بيّن الجار والمجرور متعلق بالخبر. الجملة كلها ابتدائية لا محل لها من الإعراب. هذا التحليل. لكن لو بدنا نيجي نبني عليها معنى إجمالي، مثلا المعنى الإجمالي بنقول الله سبحانه وتعالى أخبرنا بأن المحامد كلها، من وين جبنا كلها؟ من إنه الألف واللام اللي أفاد الاستغراق. المحامد كلها ثابتة ومستحقة، من وين جبناها؟ الخبر اللي أظهرناه في الجانب التحليلي بدنا نثبته هنا، نظهره، بدوش يظلوا مضمر على طول. يعني هناك كان في إيجاز لأنه إعجازي. نعم. لكن هنا نحن نحتاج إلى تفسير. المحامد كلها، أثبت الله أن المحامد كلها مستحقة وثابتة له سبحانه وتعالى. وبالتالي حنستفيد إيه؟ حنستفيد إنه أنواع التوحيد الثلاثة متضمنة في هذه الكلمات الأربعة. وكلمة لله ربي،
فاتنا نقول ربي. توحيد ربوبية. توحيد ربوبية، وهي بدل من لفظ الجلالة الله، وهي مضاف والعالمين مضاف إليه، تمام، مجرور بالياء لأنه ملحق بجمع المذكر السالم. هذا التحليل. المعنى الإجمالي زي ما قلنا قبل قليل نكمل عليه ونقول نستطيع أن نستنبط أنواع التوحيد الثلاثة من هذه الكلمات الأربعة. الآية. سبحان ما الله. شاء الله. فتوحيد الألوهية من لفظة الله. الله يعني الإله المعبود. رب. توحيد الربوبية من كلمة رب. الرب الخالق الرازق. الأسماء والصفات. أسماء والصفات من خلال لفظتي الله والرب. إذن هاي أركان التوحيد الثلاثة، توحيد الألوهية والربوبية والأسماء والصفات من خلال هذه الألفاظ الكلمات الأربعة. وهذه أول آية من آيات الله، وقس على ذلك كل آيات القرآن. كل القرآن هكذا نتناوله كلمة كلمة، حرفا حرفا، إظهار المحذوف المقدر، المتعلقات للجار والمجرور والظرف والمضاف، ونغذي بذلك الجانب التحليلي ليتضح المعنى واضحا جليا، ليس رجما بالغيب وإنما انطلاقا من التفسير التحليلي الذي سبق يعني أعلى. دكتور، يعني قبل الختام، هذه الموسوعة هي جاهزة الآن؟ نعم لا شك، لكنها غير مطبوعة وجاهزة كمان ملونة. يعني الآيات القرآنية بلون، العناوين بلون، العناوين الفرعية بلون، الأحاديث بلون، جاهزة منسقة وملونة وجاهزة للطباعة. أكيد لا شك. تحتاج إلى من يشد الهمة الآن. نعم. لطباعة هذا والله المتسبب في شيء كفاعله، يعني الذي يتسبب في طباعته وفي نشره قد ينال من الأجر مثل أجر من اجتهد فيه ومكث فيه سنوات ليله مع نهاره، وهو يتابع ويسدد ويصوب ويقرأ ويعتمد فله أجر عظيم إن شاء الله، وله أجر دنيوي، يعني قد يكسب من ذلك رزقا ويكسب بذلك أجرا عند الله، لأنه إذا نوى نشر علم شرعي يتعلق بكتاب الله تعالى يحتاجه طلاب العلم وأهل العلم في داخل فلسطين وفي خارج فلسطين، سيغطي يعني مساحة واسعة من العالم من الإسلام اليوم. في تامم أساور عند أم بلال ولا والله نحتاج الأمر يعني نبذل الأكثر من ذلك. نسأل الله، يعني نتمنى من الله سبحانه وتعالى أن ييسر لك ويسخر لك صاحب الفضل في نشر هذا الجهد الكبير لخدمة الأمة ولخدمة طلبة العلم والعلماء من داخل قطاع غزة وخارجها بإذن الله سبحانه وتعالى. وهذه منحة، دير بالك، منحة يا رباني، رغم المحنة رغم المحنة والظروف الاقتصادية الصعبة التي يعيشها قطاعنا الحبيب وفلسطيننا كلها، إلا أن الله سبحانه وتعالى سخر لنا هذه المنحة لننجز هذا المشروع الكبير، ويعني التفسير الموسوعي في مدة موجزة كنت أتسابق فيها مع الزمن، والحمد لله لن يضيع هذا الجهد هباء بإذن الله سبحانه وتعالى، لن يضيع اللهم تقبله قبولا وهذه ثقتنا في الله سبحانه وتعالى. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. كلنا في خدمة كتابه وفي خدمة القرآن. دكتور، قبل أن نختم، هل تحتاج إلى كلمة ختامية في النهاية؟ والله نشكر إذاعة القرآن الكريم بداية، وكلية أصول الدين التي نسقت لمثل هذا اللقاء، والجامعة الإسلامية التي يعني أتاحت الفرصة بوجود هذه الإذاعة أصلا، فكلهم مأجورون بإذن الله، وأنتم مأجورون على جهدكم معنا، وهذه المقابلة الطيبة التي يعني أعطت أضواء جميلة وواضحة عن هذا التفسير الهادي للتحليل والإجمالي. نسأل الله أن يتقبل منا ومنكم جميعا صالح الأعمال، وأن يجعلها ذخرا لنا يوم نلقاه. اللهم أمين يا رب. بارك الله فيكم، أن يكتب لنا الخير يا رب جميعا في هذه الدقائق الموسوعة، وأن يكتب لنا الخير يا رب. اللهم أمين. أشكرك جزيل الشكر الأستاذ الدكتور عبد السلام اللوح، المفسر وخادم القرآن وأستاذ التفسير وعلوم القرآن بالجامعة الإسلامية، على كل هذه المعلومات الطيبة التي ذكرناها حول التفسير الهادي للتحليل والإجمالي. بشكل سريع، هو تفسير لكتاب الله سبحانه وتعالى، يتكون من 30 مجلدا، لكل جزء من القرآن الكريم مجلد خاص به مقسم إلى 8 أرباع، وكل ربع فيه بعض المقاطع. في يعني تجاوزت عدد صفحاته 13,000 صفحة. جهد كبير وعظيم على مدار ال4 سنوات الماضية تم بإذن الله سبحانه وتعالى الانتهاء بشكل كامل من هذا التفسير، على أمل أن يرى النور قريبا في مجلدات مطبوعة ومنشورة وبين أيدي طلبة العلم والعلماء. أشكرك جزيل الشكر دكتور،
أيضا الشكر لكم مستمعينا الكرام على حسن الاستماع والإنصات. أقدم لكم تحيات الفريق العامل من الهندسة الصوتية زميلي علي عوض أبو الحسن، من الإعداد والتقديم محمد حامد عيسى. ألتقي بكم في حلقات قادمة، دمتم في أمان الله وحفظه وكرمه ومنه ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.